السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من قناة سوبر تك. وادي أول فيديو من كورس تعليم ال HTML اللي هنتعلم فيه أساسيات ال HTML كلها. بس أتمنى إنك تتابعوا الفيديو للآخر وما تقفش الفيديو. أنا ممكن لو أنت متبقاش مهتم بال HTML قوي، بس هو يعني هيفيدك في حاجات كتير جدا. وغير كده انت يعني لو انت مش هتستخدمه هيفيدك بعدين، بالذات لو انت شاب صغير. ما تعملش سكيب لأي جزء من الفيديو، عشان HTML ده عبارة عن لغة بتكلم بيها الويب براوزر زي سبارك براوزر، جوجل كروم أو الفايرفوكس. فهو ده مش إنسان، فمفيش حاجة اسمها بديهي. فغلطة تغير المعنى اللي هو بيفهمه خالص، فبيغير اللي هو بيظهره. هو وظيفة البراوزر ان هو بيحول HTML اللي بيبقى موجود المواقع اللي انت شايفها دي. فياريت تتابع الفيديو ماشي. آه في القناة ياريت تعمل اشتراك او سبسكرايب وتعمل لايك للفيديو. آه وياريت اللي شاف الفيديو ده لما يعمل سبسكرايب يتابع السلسلة بتاعت الكورس بتاع HTML. وإن شاء الله قريب هنعمل ال CSS، بس نخلص كورس HTML الأول. وياريت تشير الفيديو ده للناس اللي عندك، عشان متأكد ان هيبقى في ناس كتير مهتمة بالموضوع ده. في الفيديو النهاردة هنتكلم عن ازاي نكتب HTML او ازاي نفهم البراوزر ان ده HTML. هنفهم ازاي نكتب تكست في HTML، وازاي نغير الاحجام. ماشي. اول حاجة ازاي نستخدم HTML او نبدأ HTML. لازم اول نكتب الديكو تايب HTML و HTML عشان نفهمه ان ده HTML زي ما موجود في الصورة هنا. ده ممكن تطبقه في اي نوت باد عندك في الكمبيوتر عشان تطبق كل حاجة بنعملها دلوقتي. ماشي. وبعدين بنكتب البادي. بعد البادي ده بيبان ان اللي احنا اللي بعد البادي هو اللي احنا عايزينه يبان، يعني ما يبينش غير اللي بعد البادي اللي هو هنا في العبارة في الفيديو ده. I am learning HTML yes، ده اللي عايزينه يبان. وهنا يعني بعدين في الفيديو هتفهم ان دلوقتي الاحجام هتبقى مختلفة. ماشي. بعدين بنكتب سلاش بادي يعني احنا خلصنا البادي، يعني خلصنا اللي هو عايزه يظهر. ماشي. ده بوريكوا ده ايش حاجة بسيطة خالص في HTML يعني. ماشي. بعد السلاش بادي ده بنكتب سلاش HTML، يعني احنا خلصنا HTML. ماشي. حاجة تانية بقى في الفيديو، وتاني حاجة ازاي نكتب HTML. بص، عشان نكتب HTML يعني ال HTML ليه اه ليه 6 أحجام مختلفة. يعني الأحجام مختلفة في 6 أحجام رئيسية. بعدين في الكورس هنفهم ازاي نغير أحجام غير ال6 دول، إذا كان أكبر أو أصغر أو في النص. بس هو HTML في الأساسيات بتاعته لازم تفهم ال6 أحجام دول. أول حجم وأكبر حجم والمفروض يبقى أهم حاجة في المقالة هي ال H1، وأصغر حاجة وهي ال H6، وهي المفروض يبقى كلام عادي أو أصغر كمان يعني. ماشي. وإيه تاني عشان نكتب بقى ال HTML؟ هنحتاج ان احنا نكتب الاول H1 اللي هو عشان نكتب تايتل اللي هو اكبر حاجة خالص. نكتب H1 ما بين smaller than و bigger than. بعدين نكتب اللي انت عايزه يبان، تكتب اللي عايزه يبان زي هنا في الصورة I am learning HTML، ده اللي هيبان. بعدين نقفلها بواحدة زيها. طيب في ده بقى هنفهم ازاي نغير الحجم بتاع HTML. زي ما حضراتكم شايفين في الصورة، الحجم من H1 ل H6 H1 H2. هتبان ان I دي هتبقى اكبر حاجة خالص، و yes اصغر حاجة. حتى وهنوريكم ازاي نعمل سيف دلوقتي. ثواني بس. عايز تفهموا ان احنا ممكن نحط H1 وكده في الاخر، وممكن ما نحطش. عشان تسيفه بقى تخلي الفايل نيم الاكستنشن اللي هي بعد الدوت يبقى HTM مش تكست زي ما هيبان في الديفولت. بعدين الفايل تايب تخليه ايه؟ تخليه
تخليه all files مش documents زي ما كان موجود. بعدين encoding يبقى UTF مش ANSI زي ما كان موجود في الأول، خليه UTF-8. ماشي. بعدين هيتسيف عندك، انت بتفتحه، هو لو انت عندك اكتر من براوسر هو هيفتح في الفيفورت براوسر عندك، او عامل له ديفولت في الفايلز بتاعتك. لو ما عندكش غير واحد بس هو هيفتح بيه تلقائي. يعني زي ما حضراتكم شايفين الاي هي اكبر واحدة، والواي واليس اصغر واحدة، والليرنينج في النص. وهو حتى يعني من الاكبر للاصغر، المفروض ده اللي بيبان في الكروم تاب. ماشي. انا ده بس عامله فايرفوكس، ده ملف زي اللي حضراتكم شايفينه ده فايرفوكس. ماشي. هو اصلا تلقائي في اي كروم براوزر بيسيب مارجن ابيض، يعني مسافة ما بين الفوق واللي تحت، ما بين اي كلام وما بين البداية والتايتل. يعني ده تلقائي لوحده، فدي مش حاجة بتعملها انت، يعني دي حاجة تلقائية. ويعني انا عايز كل ما تتعلموا HTML معايا في الكورس تطبقوا كل اللي انا بعمله عشان يثبت ويبقى حاجة سهلة بالنسبة لحضراتكم. وعايزكم تفرحوا كل ما تعملوا حاجة، عشان مش كل الناس تعرف HTML. وبعدين عارفين في الصين عاملين ان كل الناس عاملين حملة ان كل الناس اللي فيها تتعلم لغة برمجة، على الاقل لغة واحدة. فيعني اتعلم دي ومش هتخسر حاجة، انت ممكن تستخدمها في جوجل ادسنس، مستخدمها في حاجات تانية كتير. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتشيروا الفيديو لأي حد تشوفوه او حد تعرفوه عندكم في الواتس او ماسنجر او اي حاجة تانية. وشكرا جزيلا.